صحافة الزيكو قريب ان شاء الله غادي تصدموا في مركب مولاي عبد الله بالمدينة الرباط. غادي تجيكم واحد الصدمة، صدمة كبيرة. شوفوا الملعب من الداخل كي ولا، ما شاء الله، يعني ملعب عالمي، تحفة عالميه، يعني ملعب ما كاينش بحاله، يعني ما شاء الله. شوفوا التصويره الاولى، الزوجة ديال الشاشة وكل شيء. هذا التاور ديال الملعب ما شاء الله، يعني اي زوايا كاملين من الفوق بالدرونات من ما شاء الله. يعني ملعب عالمي. صحافة زيكو لقيتكم صدمة كبيرة كبيرة راه جاية في الطريق بالملاعب ديال المغرب ما شاء الله، وبصحه الشعب المغربي وبصحته، يستاهلوا بحال هاد الملاعب هادو، لانه الشعب شعب واعي، شعب مثقف ما شاء الله عليهم، عقلية اوروبيه. ما دايرينش بحالنا حنايا، ملعب يديروا بحال هذا ملعب عالمي ويديروا له الشباك قداش 2 متر 60 باش هذوك الناس اللي تحت كاملين ما يتفرجوش. لا، الفكر في المغرب تطور، الناس ما كان لا شباك لا والو، ما شاء الله. يعني ملعب الدار البيضاء، ملعب مولاي عبد الله هذا ملعب عالمي. وفي هذيك البلاصة اللي قدامها الملعب الاولمبي، انا نوريكم شي تصاور الملعب الاولمبي، وكاين واحد الملعب صغير ديال التدريب ما شاء الله، يعني ملاعب عالميه. درك نخرجوا على برا، خرجوا على برا اوريكم واحد التصويره هنا. شو المساحة الخضراء، شو المساحة الخضراء قدام الملعب، مساحة خضراء والدنيا والنشاط. يعني مدينة الرباط جميلة وزاد لها الملعب جمال، وغادي تكمل يعني تكون من اجمل العواصم في العالم، يعني من اجمل العواصم في العالم. شفتوا هذه ديال المساحة الخضراء ما شاء الله. نزيد لكم واحد التصويره اخرى، كاين هذه ديال الطريق السيار. شوفوا الطريق السيار، شوفوا الطريق السيار اللي فايته قدام الملعب، l'autoroute، طريق تشعل، طريق تضوي تضوي تضوي، الجنابات خضر، تضوي تضوي، تعرف تضوي، يعني تحشم تفوت فيها بصباطك. هادو الوطنيين يفوتوا فيها ولا العيب، تحشم تفوت فيها تضوي، خاصك تفوت تمشي بلحفه وتقلع بوحدك وتمشي، يعني حاجة روعه وزاد لها الجمال الملعب. يعني من تكون فيه تما والملعب كامل والماتشات يلعبوا في ملعب ديال 70,000 متفرج، يعني تقريبا 70,000، 70,000، 70,000 لاصقه، يعني ما شاء الله. ملعب غادي يكون تحفة كبيره. نجيو هنا لواحد التصويره غادي نوريها لكم، التصويره ديال الملعب اللي قدامهم، اللي قدام الملعب ديال مولاي الاولمبي، يعني بجوج التصويره موجودة من الفوق. مدينة نظيفه، بنيه تحتيه عاليه، يعني البحر من هي، كاين كلشي كلشي. est-ce que تكون مدينة الرباط العاصمة ديال المغرب تكون من اجمل العواصم في العالم. يعني عطات واحد المنظر غتعطيه بحال هكذا، تخيلوا هاد التصوير هكا الكاس افريقيا، الدرون، وتشوفوا المدينة وما شاء الله، يعني غتكون واحد الحاجة عالمية ان شاء الله في المغرب قريبا ديال كاس افريقيا، وغتعطي نظره كبيرة وكبيره الاشعاع ديال الكره الافريقية. هذه الملعب ديال مولاي عبد الله اللي راه غادي يكمل ما شاء الله، جا في واحد المنطقة عالميه، طرقات، بنيه تحتيه. مبروك الشعب المغربي بهذه الملاعب، بهذه البنية التحتيه. الملعب هذا ديال مدينة الرباط، ملعب مولاي عبد الله. كاين واحد التصويره اخرى غادي نحطها لكم، وكاين تقارب ما بين ملعب الرباط وملعب برشلونه. انا عجبني ملعب الرباط في الشكل ديالو حسن ديال برشلونه. برشلونة عريض، هما ملعب واعر ديال برشلونة حتى هو راه كامب نو، ولكن ملعب الرباط عطى واحد اللمسة حسن به. يعني من تشوف التصويره يبان لك واحد الفرق، كاين واحد الفرق بيناتهم. وان شاء الله نتمناو الخير للشعب المغربي، نتمناو الخير لهذا الملعب هذا، يدخل بالخير ويدخل بالخير على المنتخب المغربي ويفوز ان شاء الله باذن الله. وهذه كل شيء بايادي مغربيه، بايادي مغربية وشركات مغربية اللي خدامين وتحداو، تحداو الوقت، تحداو المناخ، تحداو كل شيء، وتحداو صحافات زيكو، تحداو لا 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 ديالنا، تحداو كل شيء ما شاء الله. يعني الملعب هما كملوه. درك ندخلوا الملعب مولاي الحسن. ملعب مولاي الحسن ما شاء الله راهم في ال deuxième étage وكملوا ال deuxième étage، تقريبا كملوه. واش هذاك كاين واحد الاخر اللي راهم يديروهم مور المدرجات، لانهم في ال deuxième étage ما شاء الله كملوه، راهم يديروا واحد الحدايد صغار، هذوك هما ديال تغطيه الملعب، غادي يتغطى هكاك، تكون التغطية ديالو بهذاك الشكل هذاك. كلشي كملوا، les parkings لتحت، ال VIP، هذاك الشيء ديال المدرجات، كلشي راه كامل في ظرف 5 شهور، ما كاملاش 5 شهور. بداو في شهر 2، 2، 3، 4، 5، واليوم 6، وراهم داخلين ال5 شهور، مع داخل 4 شهور. بضرب 4 شهور الملعب جاهز. باقي له، واش باقي له؟ درك غادي يكملوا هذاك الشيء اللي بقى، هذاك التخربيق. والناس الاخرين غادي يبقاو يسقفوا، يرميو السقف ديالهم. من على شهر يبان لك السقف صافي يطلع، شهر 7 يعاود يزيدوا شوية في السقف وصافي، والاخرين عاود يقابلوا شوية ال gazon منا ومن هنا، وهو الملعب واجد. يعني على شهر 8 maximum شهر 9 الملعب يكون واجد. يعني تخيل الملعب يتخدم 8 شهور، 7 شهور. تخيل حنا قعدنا في ملعب 14 عام. تخيل عندنا ملعب بحال هذا، بحال درناه في بشار يرفد 20,000، بحال هذا 22,000 ديال بشار تا هو 20 22. يعني تخيلوا مازال ما بداوش كاع، راهم غير في les يدوروا، راهم يدوروا غير لتحت. علاش؟ باش يضربوا فيه الرباح، ما بغاوش يكملوه. لا يكمل، يقول لك لا يكمل جدو انا دخل الفلوس. يكملوا على 10 سنين، 13 عام عادي عندنا في بلدي، لانه شركات تركيه ماشي شركات جزائرية. ايادي العاملة تركيه ماشي ايادي العاملة الجزائرية، ولا جايبينهم من افريقيا ماشي، يعني عادي ايادي العاملة ما كانش اللي يخدم لهم. هذا هو الفرق. المغربي راه يخدم حاجة ديالو، وهو اللي غادي يمشي يتفرج في هذاك الماتش، وهو خدمة بيدو، عنده شرف خدم هذاك الملعب باش غدوه يمشي يديروا ملاعب اخرين في افريقيا مع ديك الشركات، يخدموا ملاعب كبار. هنا باش تعرف الفرق فين راه العقليات. هما دروك المغاربة يفتخر يقول لك انا خدمت بلادي، درت ملاعب، درت طرقات، درت كل شيء، درت bâtiments، بنيت كل شيء. لكن حنا على من غادي نفتخر؟ باش غادي نفتخروا حنا؟ عطيوني انا باش تفتخر تا بحاجة. القفطان مشينا جبنا نفتخروا به، خدم ديال المغرب خونا، الزليج ديال المغرب. يعني هنا باش تعرف الفرق، هنا الفرق ما بين المغرب والجزائر، هذه هي الحقيقة. درك ندخلوا لملعب طنجه. ملعب طنجه هذا ما شاء الله حتى هو التوسعة ديالهم برا، راهم خدامين يديروا هذاك ال faïence ديال الموزايك ولا واش هذاك، المهم الزواقه ديال برا ديال المساحة اللي غادي يكون فيها الجمهور. داروا عاود هذيك الشاشة ديال برا راه خدامه، خدموها ديال اللي قدام اللي دايرة على الملعب، خدموا هذيك الشاشة اللي منا واللي من هيه. ما شاء الله. السقف داروا هذيك الاخر الشبكه، بقى لهم غير يديروا شي حدايد، après موراها يديروا السقف. يعني راهم خدامين غاديين ما شاء الله، الكراسة تقريبا نكملوهم كاملين، يعني راهم غاديين في العمل ديالهم درجه درجه. والملعب ما شاء الله عالمي. هذا الملعب شحال؟ 85,000 متفرج. هذا 85 متفرج غادي نهار يكملوه تقارنوا مع كامب نو. حنا ما تقارنوش معنا، حنا اش تقارنوا معنا؟ حنا ما عندناش ملاعب. حنا الملعب الوحيد اللي راه شوية فيه الضوء ديال تيزي وزو ديال القبائل. ملاعب الاخرين ال gazon ما صالحش، الشباك دايرين الشباك والقفص بحال راك في حبس، ما تقدرش تفرج، هذاك اللي تحت ما يتفرجش، ما عطيهمش حرية. بصح هنايا الملاعب ديال الرباط وما شاء الله يعني عطيك الحريه، غادي تقعد هنايا وحكيمي يطير قدامك، غادي طالع ما شاء الله عليه. يعني ماشي حاجة مفخاره للبلاد. ماشي ان شاء الله باذن الله نمشيو لكاس افريقيا نتفرجوا الا كتب الله ان شاء الله باذن الله. بنادم راه تقعد واللعابه غاديين جايين قدامك، وهذاك الشيء منظر زين يعطيك بحال في اوروبا تعيش. هذه بروفا الكاس العالم، بروفا الكاس العالم، بروفا الاختبار ديال الملاعب. يعني حاجة تقول روعه والله. الا انت قاعد هنا وحكيمي يجري ولاعب الاخرين remplacement قاعدين قدامك وتشيخ، يعني حاجة عادية. زيد القهاوي، زيد داخل الملعب ديال الرباط الداخل تدخل له تتلف، البنية التحتية الداخل اللي دارت تدخل له تتلف تتلف تتلف. داروا فيه مقاهي، داروا فيه restaurants، داروا فيه كل شيء. ماكدونالدز يمكن غادي يديروها على برا، كل شيء كل شيء. اللي دورت على راس نهار يكمل ويصوروه من الفوق ويمشيو عاد لداخل ديال الملعب ويصوروا هذيك التحفة هذه. هذاك المصور اللي غادي يمشي يقول لهم واش راني هنا ولا راني في اوروبا. مصور هو من الرياضية غادي يمشي لتما يصور ديال الرياضة ديال المغرب، يقدر يصور راسو يقول واش راني في الرباط ولا راني في اوروبا، يقدر يغلط لانه هو غادي يبان له كل شيء يشعل. راه هذه حقيقة، هذه ماشي كذوب ماشي والو. لانه درك راهم يكملوا هاد الملاعب ديال مولاي الحسن البريد، تا هو البريد اصلا بداو في السقيف ديال البريد، كملوا له كاع المدرجات. يعني مفخاره، يعني تعطيك رونق البلد، رونق المدينة الرباط. مدينة الرباط من اروع من المدن اللي تكون في العالم، من اجمل المدن في العالم. يعني راه حقيقة فين غادي نوصلوها؟ الناس مشات الرباط حكات، قال لك اودي الناس راه الناس وصلت للعالمية، راهم حشمانين يخرجوا في ال réseaux sociaux يقولوا لنا ودي والله الا كاين عندنا ومشاو الجزائريين مشاو للمغرب حشمانين يخرجوا في ال réseaux sociaux، شوية خوف شوية راك عارفين يضغطوا عليهم. mais راه الاغلبية اللي مشى فوت ال vacances في المغرب راه يجي راسو دايخ. كاين اللي مشى حتى للصحراء المغربية وشافها، مشى حتى لديك الداخلة وكلشي، راه قال لك راسو داخل في راسو حقيقه. ولكن ما كاين الناس اللي ما يفهموش هذا الشيء هذا. يلا السلام عليكم، تهلاو في راسكم، هي فيديو لاحق ان شاء الله.